لازم نوضح لكم حاجة parce que راكم دايرين حال عليها في les pages، les messages، الناس اللي يعرفوني برا، est-ce que كاينه منها ما كاش منها par rapport l'article اللي ندار في مجلة الشروق. كنت في صوره الغلاف العدد الاخر تاع مجلة الشروق، والعنوان كان كما شفتوا ساعتزل الغناء. هي c'était quoi la question؟ انا علاش هضرت هكا؟ ما قلتش ساعتزل الغناء دوك، قلت ان شاء الله يا ربي، ربي يقدرنا على كل حال، ما تقدروش تعرفوا. انا سقساوني قالوا لي منا على 10 سنين واش تشوفي روحك منا على 10 سنين؟ قلت لهم ان شاء الله، انا هذا رايي ولازم تحترموا رايي، قلت لهم انا ان شاء الله من على 10 سنين ما نشوفش روحي نغني، ان شاء الله نكون اعتزلت باذن الله. ربي كما يقول لك ربي يطول عمرنا في طاعة الله. ما نقدروش نعرفوا من الغدوه، mais الواحد عنده طموح وعنده اهداف في راسه يديرهم. انا ماهوش هدفي انه من على 10 سنين نقعد نغني، ان شاء الله ربي يقدرنا على هادشي.